السلام عليكم حبيباتي الغاليات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ نتمنى تكونوا يا ربي بخير وبالف خير وبصحه جيدة، وتكونوا يا ربي كلكم فرحانين يا ربي في هاد العواشر وهاد المناسبة وهاد العيد. فيديو جديد ونهار جديد كله حماس وطاقة ايجابية. واليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد التاويل وواحد التنظيم، نتمنى يا ربي ينفعكم ويهنيكم ان شاء الله نهار العيد، وينقص عليكم تماره واخا غير شي شوية ديال تماره. المهم ان شاء الله غتنقص عليكم شي حاجة ديال تماره بعدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونبداو على بركة الله. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا ضروري ومؤكد باش نصليو على سيدنا الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كنرحب باي واحد انضم للقناة، تنقول لكم مرحبا والف الف مرحبا بكم يا وجوه الخير، وان شاء الله ما غادي تلقاو غير اللي غادي ينفعكم. وشكرا بزاف على تعاليقكم الجميلة وعلى الكومنتات المحفزه، ومرحبا بكم مرة اخرى. صافي البنات، فقت اليوم بكري شوية بكري، ماشي بحال العادة. فقت اليوم مع 7، باقا ديك الشميشه سبحان الله العظيم طالعه، واخا الحال سخون هاد الايام. كدرتو بعدا مع هاد الحرارة، بعدا كما سولتكم يا البنات كدرتو مع هاد الصهودات ومع هاد الحرارة. الله العظيم اش غادي نقول لك، الله يلطف بينا وصافي، الله يبردها علينا. هذا ما نقول. قلت لك نضت الصباح بكري مع ديك الشميشه هكايا باقي يلاه داخله من داك الشريجم. قلت غادي ندير واخا ما جابوا الكومير ولا هذا، جاب مول الدار الكومير. قلت عرفتي غادي ندير، فقت بكري غندير واحد الحريشه على اتساع نفطروا بها. وسبحان الله والله القسم البنات ملي كتفيقي بكري كيطرح لك ربي البركة في داك النهار. والله لك شحال من حاجة كتقضيها وباقي الحال وباقي الوقت. وملي كتصبحي ناعسه كتلقاي الوقت مشى وحتى حاجة ما قضيتيها. صافي هي هذيك. قلت غنطيب هاد الحريشه دغيا دغيا، وفعلا نيت هكا كطرت دغيا دغيا صوبتها. شنو درت؟ درت شوية ديال السميده في البانيو، درت شوية ديال الملحة، ودرت زويته ديال العود راكم شفتوها، زيت البلدية، زيت الزيتون، وحكيت واحد شوية ديال الزعتر ومليحه عادي ومليحه، ودرت واحد شوية قيق ديال السكر السنيده غير باش تحمر لينا وصافي. قولوا تقريبا شي معلقه صغيرة ما عامراش. صافي بسبست هذيك السميده مزيان مزيان، تدخل فيها داك زيت الزيتون، دخل في ديك السميده صافي. وانا خلطتها بالماء بارد، غير الماء بارد ولكن تبقى شي شوية خفيفة. صافي البنات خلاتها هكا شي شوية ارتاحت، درت المقله رشيتها بشوية ديال السميده وقرصتها. صافي دغيا تحمرات من هنايا، تحمرات من هنايا دغيا دغيا تبارك الله. العافية ما كتكونش ناقصه باش ما تقصحش ليك الحرشه، تكون بين وبين وما تكونش مجهده باش ما تحركش ليك. راك شفتوا تبارك الله كيفاش جات غزاله. صافي هي هذيك غير كطيب، كتحيديها وكتقطعيها على القيس اللي بغيتي. صافي عمرت انا بريد ديال الاتاي، شوية ديال الزويتينات وداك ال confiture البنات راه عاودتو ديال ال fraise، عاود شريتو عاوتاني مرة اخرى وعاوتاني عاودتو مع قلت لكم تيعجبهم. و déjà انا شاركت معكم ديك المرة، شاركت معكم الطريقة كيفاش كندير ليه. هو هذيك نفس الطريقة، غير كل نوبه كناخذ شوية، نوبه كناخذ هكا كيلو، نوبه كناخذ هكا 2 كيلو، كل مرة. وعلاش داك الشويه اللي كناخذ ديال ال fraise ما كنديروش كله confiture، فهمتوا؟ شوية كناكلو، شوية كنكونجلي، وشوية كنديرو هكا confiture، وكل مرة كنخطف شوية. واصلا بحال تقولوا بدا كينقص، بدا كيقلال هذاك الشيء. صافي البنات وجدنا داك الفطور ديالنا، فطرنا داكشي اللي قسم الله، الله يقوي الخير الله يخلف. صافي وانا نوض حزمت شغلي. وهاد البوطه بعدا كنا بغيت نضرب لها واحد الحكة، اش كندير؟ كنمسحها غير هكا من جناب هكا من الفوق وهكا كنغسلها. ودوك الريوس ملي حيدتهم لقيتهم من التحت موسخين، قلت غنحيد حاشاكم بعدا كاينه قلت نحيد هذاك الريوس ديال البوطه ونمسحهم مزيان، نحكم مزيان بداك ال produit. راك شفتوه فايت شاركتو معاكم، راه كنت قلت لكم اول مرة خديتو غير تجربه، ولكن صدق ليا زوين، بديت خدامه به كينفع بزاف. صافي حكيت به داك الريوس ديال البوطه مزيان، ودغيا غير كندوز هكا دغيا كيتنقاو، دغيا كيتحكوا. غير هي داك القلب ديال راس البوطه فين كتكون ديك البيبه اللي كتشعل منا العافية البنات، ما كنبغيش ندخل ليها هكا الرغوه ولا الماء ولا كنخاف لا تبوشه ولا شي حاجة. اش كندير؟ غير كنغسل البوطه من الفوق، وديك البيبه غير كنفخ فيها، كنصوت فيها، الا كنت هكا شي وسخ ولا شي غبرة كيخرج. صافي كتبقى البوطه نقية وناضيه ومزيانه. صافي وداك الريوس ديال البوطه دوك التحتانيين حتى هما حكيتهم، دوزتهم هكا لافابو، درت لهم واحد الحكة حتى هما نقص منهم واحد شوية، شوف تبارك الله كيخرجوا كيشعلوا. صافي وغادي نرجعهم لبلاصتهم بحال اللي شفتوا معايا. وتا هادو تا هما كنرش عليهم، كنرش على كلشي البنات داك ال produit، على الريوس من الفوق وعلى دوك الدوارات وعلى البوطاغاز كاملة. انا كنبعد غير من ديك العيون ديال البوطه لداك الداخل، العيون ديال البوطه اللي ما كنرشش عليهم. كنخاف منهم الا مشاو يتبوشاو. صافي هي ديك البنات غسلت هاد البوطه مزيان مسحتها. صافي وغادي ندوز باش ندوز واحد الجفيف على الكوزينة دغيا دغيا. دوزت في الاول غير شطابه صافي هكا يدوز الشيتا على الكوزينة. ما بغيتش نسيقها اصلا، يلا مسيقه كنت غادي غير ندوز عليها هكا الشطابه نجمع ديك الغبرة اللي فيها وداك الفتايد ديال الخبز وهذا، حيت كناكلو فيها بزاف وكنجمعوا فيها. صافي ندوز فيها غير جفيف. واصلا ها نتوما كتشوفوا باقي الشميشه داخله باقي الحال. هاد الساعة اللي كندوز هكا الشتا وهادي اش غادي نقول لكم، شي تقريبا شي 9:30 ديال الصباح تبارك الله. طيبت الحريشه وفطرنا وجمعت الدنيا وجمعت الكوزينة وهذا. ولكن ملي كتجمعي الكوزينة بالليل البنات راه كتهناي واحد النسبة كبيرة من تماره والله. ونهار اللي كتعكزي عليها كتصبحي عليها هي الاولى. صافي دوزت هكا جفيف ب Sanicroix. déjà كانت عندي الكوزينة مجموعة، غسلت غير المعنس ديال الفطور صافي وفرشت هذيك الطابيات ديال الكوزينة. ودزت باش نشارك معكم واحد الحاجة مهمة غتنفعكم ان شاء الله في ايامات العيد، اللي هي مثلا كنبغيو نهار العيد بالذات ما كيمكنش حنا غنبداو ناكلو غير اللحم، ضروري كنديرو ديك المقبلات في جناب ديال الطبلة ياك البنات. كل وحده شنو كتدير، كل وحده شنو، كاين اللي كتحط هكا خيزو مشرمل، كاين اللي كدير هكا الزعلو، كاين اللي كدير شليضات متنوعة، كل وحده شنو كدير. انا عندي داك الدنجال كنت غنحيدو عليا دابا ان شاء الله راه احسن ليا باش نتهنى. عندي الوقت، عندي هكا الوقت نستافد منه. اشنو درت، شديت هذاك الدنجال وشويتو كامل حيدتو عليا باش نهار العيد ان شاء الله ملي نبغي ندير هكايا مثلا الزعلوك القاه موجود فهمتوا البنات. نشوي دابا ونغسلو ونديرو في شي هكا شي طويصات ويكون عندي موجود. باش ما نبغي ندير هكا الزعلوك كنجبد هكا جوج حبات ولا ثلاثة ولا القياس اللي بغيتي انت ديك الساعات وكتلقاي عندك موجود. ها انت استغليتي هذه الفرصة، بحال مثلا غادي تنوضي وعاد غادي تشويه وعاد غتغسليه، انت محيده عليك، انت غسلتيه وانت شويتيه وغسلتيه وتهنيتي منه فهمتوا. صافي الفليفله حتى هي شويت هاد الفليفله حتى هي نفس الطريقة ديال الدنجال حتى هي شويتها حيدتها عليا درتها في الميكان. نتوما عارفين البنات نهار العيد وتماره بنادم راكم كلكم عارفين بنادم راسو ما تيحكوش من هذا لهادي لهادي لهادي. ربي ان شاء الله يدوزوا بخير وعلى خير يا ربي، وكلكم ان شاء الله بحال اللي قلت لكم في الاول كلكم ان شاء الله تفرحوا كلكم تسعدوا ويدوز ان شاء الله نهار العيد بخير ان شاء الله عليكم. وان شاء الله وكاع اللي كتمنى شي حاجة الله يجعل ربي يحقق عليها ان شاء الله يا ربي. وهاد العشر الاواخر يا ربي اللي كتمنى شي حاجة في خاطرها كنتمنى ربي وهاد العشر الاواخر يحقق عليها يا ربي ان شاء الله، وتكونوا كلكم سعداء ان شاء الله وتدوز هاد المناسبة الدينية بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. صافي البنات خليت هذوك في الميكا باش شوية يعرقوا داك الدنجال والفلفله، ودزت باش نوجد الخضيره ديال الشلاضه ديال الرز. اشنو بغيت، خليت هاد الجلبانه déjà راك شفتوها عندي وريتها لكم ديك المرة عندي congelée، درتها في الكاسرونه وجبت هكا خيزو حتى هو قشرته ونقطعو طريفات وغنديرو في واحد الكاسرونه وغادي نشعل عليه البوطه مع شوية ديال الماء وشوية ديال الملحة. صافي نشعل عليه هكا البوطه ونخليه تيتسلق على خاطرو ونصفيه. هانتوما هاد الخضرة هانتوما تهنيتو منها البنات. اشنو كيبقى غير شوية ديال الروز وشوية هكا مثلا واحد الحك ديال الطون وهي الشلاضه موجودة. وانا كنسلقها هكا حتى شي شوية ديال البطيطه هكايا كنقطعها رقيقه وكنسلقها، ولكن مع دابا هاد الشيء غادي نسلقو وغادي نكونجليه ما يمكنش ليا ندير البطاطا فهمتوا البنات. يمكن لكم تسلقوا نتوما بطيطه هكا مع الروز وتزيدوها مع الخضرة مع شوية ديال ال maïs وشوية ديال الطون وهانتوما الخضيره عندكم جاهزة وناضيه البنات فهمتوا. وسمحوا لي هكا الصداع ديال الوليدات كيلعبوا في الباب الا تكونوا سمعتوه ولا شي حاجة. صافي دابا غادي ندوزو باش نقيو هاد الدنجاله البنات. هي النصيحة اللي بغيت نقول لكم ملي نكونوا كنقيو هاد الدنجال وهاد الفلفله من الاحسن والافضل ما ديروش الماء، ما تغسلوش بالماء. علاش؟ لانكم غادي تخبيو هاد الفلفله وهاد الدنجال غادي تخبيوها غادي تبقى بنينه الا ما قستوهاش بالماء. شنو غادي ديروا، غادي تقشروها بحال هكايا غير هكايا الدنجال تقشروه، ومن الاحسن غير تنقيوه مزيان وتمسحوه هكا بحال تشدوه هكا مميز وتبقاو تكرطوا غير من الفوق بشوية هكايا. ها انتم بحال الطريقة بحال اللي وريتكم هكا، غير الطريقة بشوية هكايا. كاين شي قشيره كاين شي حاجة كتهبط وكتحيد، من الاحسن ومن الافضل فهمتوا البنات. صافي وتقطعوا داك الشابو ديال الدنجال وتحيدوه وهكايا كتبقى داك الدنجال كيبقى بنين. ومني كتخرجيه انت من الفريكو كتلقاي صافي واجد غير كيدوب صافي، وكتلقاي بحال يلاه شويتيه. اما الا غسلتيه وطلقتي عليه الماء في البانيو وغسل ليه ما تغسل وهذا كيبقى فيه الماء، واخا كتسقطريه كيبقى فيه الماء. ملي كيدخل ال congélateur كيولي عامر بالماء من الداخل، حدو كيذوب. كتبغي تخدمي ديك النسمه ديال داك الدخان ديال اللي بغينا حنا، ديك النسمه ديال الدخان اللي بغيناها كتنقص، وكيجي الدنجال بحال شي شوية باسل. انتما فهمتوني شنو بغيت نقول لكم. صافي نفس الطريقة ديال الفلفله حتى هي بحالها بحال الدنجال، حتى هي كنشدوها حتى هي كنقشروها البنات غير بشوية هكايا، وكنحيدو منها القشرة وما كنديروش ليها الماء حتى هي. هانتوما كتمشي معكم غير بسهولة، واصلا شفتوها هانتوما اصلا نقية ما تحتاجش الماء. علاش غتحتاج الماء؟ هانتوما شوفوا القشيرات كيتحيدوا بالقاعدة. صافي وكندوزو عاوتاني داك الموس، لا شفنا شي قشيره رقيقه ما بغاش تحيد لينا كنهزو داك الموس وكنبقى ندوزو عاوتاني غير بالفوق هكايا بشوية. صافي كيتحيد داك القشيرات من الافضل. صافي وكنحيدو داك الشابو وكنقشرو. صافي وكتولي مزيانه دغيا دغيا كتولي مزيانه وهي واجدة. وداك الزريعه حتى هي كنمسحوها غير بشوية هكا، كنمسحو ديك الزريعه حتى هي غير من القلب هكا بشوية بشوية، وحنا حيدناها. وعندكم عاوتاني الحريره البنات حتى هي، حيت دابا حنايا الاغلبية ماشي غير حنا، الاغلبية ديال المغاربة كيبغيو الحريره نهار ثاني عيد. اشنو درت؟ قطعت شوية ديال القزبر معدنوس، وقطعت الكرافس ومطيشه هكايا حتى هي طحنتها، وجبت واحد البواطه وستفت فيها شوية ديال العدس وشوية ديال الحمص مرطب، ودرت الكرافس، درت مطيشه ودرت العدس، وستفت هادشي كله. هادشي كله كيكون عندي موجود. اشنو كيبغي غير كتسوسي هادشي هكايا في الكوكوت. صافي كتزيدي عليهم هكايا داك الحيمات ولا شي حاجة، والحريره عندك ناضيه. هادشي كله مزيان وكله كينفعك، وكتحيدي عليك التماره، كتنقصي عليك التماره. ها انتم شفتوا البنات بحال اللي قلت لكم. وشوفوا هاد الخضيره كيفاش نقيتها، وجبت واحد البواطه ديال ال maïs سقطرتها من داك الماء. ضروري تسقطر، ما يبقى فيها حتى شي نقيطه ديال الماء، باش ملي تبغي تجبديها كتلقيهاش congelée وملاصقه مع بعضياتها، كتلقيها هكا باقا تقدري ديري الكمية منها اللي بغيتي، تهزي الكمية اللي بغيتي ماشي ملاصقه كاملة. صافي كنخشيهم في ال congélateur. وهنا كندوزو البنات للثومه، اي كمية عندك حتى هي غادي تهناي منها البنات، والله لا غتهناي منها، لان كنحتاجوها بزاف. ها انتم بحال شتو قبيلة ديك الشلاضه، بحال شتو زعلوك، بحال شتو اللحم، الدجاج، اي حاجة ضروري ما غتخدمي الثومه، ضروري ما تقوليش لي ضروري غادي تخدمي الثومه ايامات العيد. شنو غادي ديري؟ حسن ما تبقاي عاد تنوضي تبداي تنقي دريس بدريس وانتيا ما مسالياش، غتهناي. دابا اللي عندك هكا شي بقيت غتجيبي ديك الثومه، ممكن كتشدي واحد البانيو وكتشدي الثومه تهرسيها وترطبيها في داك الماء حتى كترطب، كتسهل عليك في التقشير. اما كتشدي هكا بحال اللي درت انا دغيا دغيا، شديت الثومه كنقسمها هكا كل فص هكا على جوج، كنقشرو ونحيد له داك الشابو ديالو حتى هو، داك النباته الفوقانيه كنحيدها، وكان الكمية اللي بغيتي. دابا انا داكشي اللي عندي ما غاديش نقشرو كله، غادي نقشر غير القياس اللي غادي نحتاج. هكا شديت واحد شوية، راه شوية خليته هكا كامل ريوس كاملين، وشوية قشرته داكشي اللي غادي نحتاج وغادي يقدني. ومن ان شاء الله تكمل هاد الزليف ونعاود نزيد، فهمتوا البنات؟ المهم غير ديك الايام نلقى بعدا كاينه باش نقضي، وباش اش بغيت نقول لكم، بعدا تختصر عليا الوقت، فهمتوا؟ ما نتضعقش، اللي نلقى الحاجة عندي موجودة كنتهنى. صافي كنشدها وكندوزها هكا في ال hachoir، ولا طحنيها في ال hachoir، اولا تدقيها في المهراز، اولا تحكيها على حسب الاختيار ديالك. وكتشدي الثومه عاوتاني، كاين اللي كيطحنها حتى كتولي pommade، كتولي كريميه بحال اللي بغيت نقول لكم، اولا كتخليوها بحال هكا مثلا، كتخليوها هكا باينة ملي كتبغي ديريها في الطنجره، في الطاجين، فهذا كتبقى هكا باينة الثومه، كل واحد وكيفاش بغا يدير ليها. صافي كنطحنها بحال هكا مزيان، كتشدها كنديرها في واحد البلاستيكه، من الاحسن البلاستيكه اللي كتكون ما كتخرجش الريحة. علاش؟ لان نتوما عارفين البنات الثومه مجهده وكتخرج الريحة. نديروها في واحد البلاستيكه ما كتخرجش الريحة، بحال هكا تكون كتسد، اولا بلاستيكه عادية ونعقدوها مزيان وندوبلوها باش داكشي اللي عندكم في ال congélateur ما يشمش الريحة ديال الثومه. فهمتوني شنو بغيت نقول البنات؟ من الاحسن. صافي هي هذيك كنديروا الثومه في بلاستيكه وكنفرشوها في واحد هكا بلاطو، ولا في اي بلاصة، في الطبسيل، ولا في هكا بحال اللي درت انا، درت غير فوق الكراده. صافي كنسرحوها مزيان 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 بحال هكا البنات، وكنحاولوا نسدوا عليها. ها نتوما شوفوا الطريقة بحال اللي كندير انايا، اما طحنوها تتولي معجنه بحال اللي قلت لكم، اما غير هكا كتبقى هكايا شوية باينة شوية الثومه باينة. صافي وكنقطعوها هكايا، كنشدوها وكنديروها هكا مربعات، من الاحسن كنديروها مربعات هكا، القياس اللي بغيتي انت والقياس ديالك، ديري مربعات كبيرة، ديري مربعات صغيرة، ولا متوسطه، القياس اللي غادي يعجبك. صافي كتشديهم وكتديرهم في ال congélateur. وها انت عندك ها الحريره اللي قلت لكم البنات، شفتوها؟ ها انتم شوف، ها هي ساهله. دابا غير نشدها اللوحة وانا ناضيه مع راساتي، فهمتوا البنات؟ هادشي كله كيسهل عليا. صافي حتى لهنايا. كنتمنى يا ربي باش تكون هادشي اللي شاركت معكم اليوم يكون عجبكم ان شاء الله، وتستافدوا منه وتجربوه، ويهنيكم من تماره وعواشركم مباركة مسعوده. وما تنساونيش من les likes الا شفتوا هذا الفيديو كيستاهل ولا انا كتستاهل. وكنشكرا شكرا بزاف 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 ليكم كاع اللي دخلوا عندي جداد، والى فيديو قادم ان شاء الله يكون افضل واحسن من هذا. السلام عليكم.